السلام عليكم اصحاباتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وعلى ما يرام. اليوم بغيت ن partager معكم الجديد ديالي في الدار. انا اول مرة راجلي كيجيب لي شي حاجة للدار، ماشي زعما ما كيشريش اولا ماشي هو اللي كيشري الحاجة، يعني هو دائما كيعطيني انا الفلوس وانا اللي كنتكلف بانني نشري الحاجة للدار، ولكن هو اول مرة كيدخل عليا شي حاجة وكنفرح بيها بزاف بزاف بزاف. كان عارفني باغية واحد salle à manger وبسته ديال الكراسة، يعني كنت كنقول له انا كيخصني salle à manger ماشي 4 الكراسة ديال 6 الكراسة، وها هو جابالي حتى دخل عليا. الصراحة فرحت بها بزاف، هي راه ديال الخشب، يعني الخشب، والصراحة عجبتني البنات وفرحانه بها، والله يخليه لنا تاج فوق راسنا ويخليه لوليدات. الصراحة راه عندي عزيز بزاف، وعندي انا في حياتي اللي عندي عزاز يعني في القلب ديالي بابا وراجلي. بابا كيجيب المرتبة الاولى وراجلي حتى هو، وبابا كنوجه له يعني رسالة من هذا الفيديو هذا، راه كنبغيك بزاف وتوحشتك بزاف. وهادشي اللي كاين البنات. المهم ها هي salle à manger، قلت لكم 6 ديال الكراسة، الصراحة حمقتني. دابا باقي كيخصني ان شاء الله نشري لها شي ميسيت، يعني نشري لها شي منديل يجي هكا هنايا مديكوري به salle à manger من هنا، وخصني نشري لها هادوك المخدات اللي كيجيو ديالها باش الا جلسنا ما يكونش الخشب قاصح علينا، يعني ديك المخدات اللي كيجيو مربعين، ما عرفتش واش عرفتوهم، هادوك اللي كيجيو مربعين مخدات، يعني خصني 6 باش نعملهم هنايا يجيو هنا. شفتوا البنات؟ الصراحة حمقتني حمقتني حمقتني. المهم عجبتني انا بعدا. شفتوها ها هي. ها هي كتجي على هذا الشكل هذا، شفتوها فيها 6 الكراسة. وبغيت دابا ان شاء الله نخرج ونشري لها هذوك المخدات اللي كيجيو مربعين، خصني 6 ديال المخدات هنايا باش الا جلسنا تكون الجلسة مريحه. وبغيت نشريهم في le noir، يعني نشريهم في الكحل، انا كيعجبني الكحل صافي. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة، الطابله اللي كانت عندي هنايا الصالون راه هي تهرست، حطينا عليها شي حاجة سخونة وتشقت، ايوا وملي جينا نهزوها كملت التشقق ديالها وتحلت على جوج. المهم الحمد لله بعدا اللي ما جاتش فينا حنايا، ما تجرحنا ما تضربنا ما والو، سمعتي؟ وهادشي اللي كاين. المهم ديما هادشي اللي كاين، هادي فيا طبيعة، هادشي اللي كاين ويلي وحدي. المهم صافي راه حيدتها على حساب ولادي دابا يمشيو يجرحوا فيها راسهم، حيدناها من هنا. واصلا الصراحة كانت كبيرة بزاف وواخده لي l'espace ديك الساعة، دابا ناخذ غير شي وحده صغيرة ايوا صافي. هنايا بقات لنا المساحة الا بغينا نفرشوا نعسو هنا ولا شي حاجة ولا، المهم الولاد يلعبوا وهادشي اللي كاين. اوف بغيت نحيد هاد الكلمة هادي. المهم هادي هي salle à manger ديالي، قولوا لي بالصحة والراحة وتدخل عليا بالنفع وصافي. المهم البنات بغيت نقول لكم بانني انا كنفرح بزاف ملي كنجيب شي حاجة هكا للدار ديالي، كنحس بواحد الفرحة غريبة عجيبة. وبحال اللي قلت لكم انا راجلي دائما كيعطيني انني انا اللي كنشري الحاجة، انا اللي كنتكلف بالحاجة، ولكن انا دابا كنت جالسة حتى كنسمع الناس والصداع وتدخل عليا هاد salle à manger، وقلت لكم فرحت بها بزاف وشكرا راجلي العزيز. ايوا صافي. وملي كنجي داز جاب لي هاد السخيره هادي مع شريت واحد السيرو ديال فتح الشهية. هذا البنات بيرفيتال. دابا ما غاديش نقدر انني نقول لكم، يعني نعمل لكم عليه فيديو حتى نجربو ونعرف شنو هما المنافع ديالو، شنو هما المساوئ ديالو، عاد نقدر نعمل معكم عليه فيديو ونشوف لانه واش عطاني بعدا المفعول، واش زادني في الوزن، واش خلاني انني ناكل فتح لي الشهية وزيد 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 صافي. انا ملي شافني شريت هذا جاب لي معاه هذا بيمو، وهنا راه حليته وكليت منه، جاب لي هذا. راه كنت déjà بارطاجيتو معكم في واحد الفيديو، كيعجبني انا بزاف هذا بيمو هذا ديال الكوك كيحمقني. ها هو جاب لي هذا، قال لي باش نقنق في الليل. الصراحة انا قلت لكم كيعجبني بزاف. واو. المهم هو جاب لي غير الاشياء اللي كتعجبني انا واللي ما كنبغيش يديروا ساعة ناكله لانها ماشي صحية 100%، ولكن المهم جاب لي هادشي اللي كنبغي انا. جاب لي هاد جوج ديال الشوكولاتة، هاد باكيات الشوكولا، جاب لي هاد الجوج هادو هما صافي. مسكين جاب لي واحد جوج دانون، قلت له خليهم لي كنعمل بهم العصير، وجاب لي الكيس البنات، جاب لي الكيس. قال لي باش تغسل به، حيت الاخر اللي كان عندي تقطع. ايوا جاب لي هذا، هو عنده الذوق، كيعرف يشري ولا ما كيبغيش يشري، كيعمل السو ما كيعرفش. ها هو صافي. هادو جوج ديال كنور كيعرفني حتى انا كنستعملهم. هذا ديال الزعفران، الضامه ديال الزعفران، وهذا ديال السمن. وجاب لي هاد الباكيه هادي ديال les bonbons، بحال هادوك اللي كانوا حنايا في اياماتنا ديال كنقولوا لهم طوفيطه طوفيطه. المهم كاين هادو هما. جاب لي هاد الباكيه هادي. ايوا البنات جاب لي اندومي، كيعرفني انا مبليه باندومي، جاب لي اندومي. المهم البنات انا اندومي اللي كنستخدم اللي كتعجبني ديال القمرون وديال الحب، شفتوها ديال القمرون وديال الحب، هادو هما اللي واعرين في اندومي. اما هاديك ديال الدجاج راه خايبة بحال مسلوقة في الماء. جاب لي هنايا شي 7. ايوا اخيرا وليس اخيرا جاب لي الزبيب، جاب واحد الميكه ديال الزبيب، كيعرفني كنعطيها يعني لولادي بزاف الزبيب، انا ما عنديش مع الزبيب، وين جاب لي هاد الميكه هادي ديال الزبيب. صافي البنات هادشي هذا اللي جاب لي. كنشكرك بزاف زوجي العزيز. كيعجبني انا الحال، قلت لكم هكا ملي يكون جالسة ويدخل هو عليا بحال هاد الاشياء كيعجبني الحال. ما نعرف شنو طاح عليه اليوم، شي حاجة ماشي normal، ولكن المهم مزيان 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 مزيان. صافي هادشي اللي كاين البنات. ونسيت خديت هادي، هاد الركراكه هادي الصراحة جربتها، واو واو واو. عرفتو تدويزه وحده ما كتخلي لك حتى حاجة. هادي حنا كيف ما كنعرفو كتباع، هي حنا كنا يعني كي كانت غير وحده بحال هكا، كانت غير هادي هي وحده فيها 3، دابا راه خرجوا فيها 2. وباش عجبتني فيها هاد اللعيبة هادي هي فيها هادي باش الا بغيتي تركب فيها العود ديال الشطابه وتبقى تشطب وانت واقفة، يعني بلا ما تحني، زعما بحال المنظر ديال ال aspirateur، غير هذه تقليدية. ولكن الصراحة عجبتني البنات، ما ندمتش عليها. عرفتوا كنقول لكم كان عندها غير ديك فيت كتجمع كلشي. ها هي هذه ديتها ب 18 درهم، عجبتني pratique الصراحة، عملية وكتجمع. هذا هو الاهم اللي فيها انها كتجمع. ولكن انا ما غنركبلاش العود، تيكون عندي غادي نركب العود ونبقى نشطب بحال هكا واقفة، ولكن دابا حاليا غادي نشطب بها غير بحال هكا. المهم قلت لكم هذه هي اندومي على هذا الشكل هذا، كتجيني معسله. شفتوا كيفاش؟ ها نتوما. المهم بغيت غير نوريكم انا الطريقة كيفاش كنعمل الاندومي. هذه اندومي عملت دابا ديال القمرون، اندومي ديال القمرون. هذه البنات واعرة بزاف. هذه عندكم هذه وديال اللحم هي اللي واعرة، ديال الدجاج كتجي بحال مسلوقة. انا ما كتعجبنيش اندومي تكون فيها المرقه، شوفوا كتعجبني هكا تجي مع السلة، شفتوا هكا. حتى ديك التوابل ديالها الصراحة كيعطيو واحد le goût اكثر ملي كتكون اندومي شاربه ومشحره ومعسله. انا كتعجبني على هذا الشكل هذا، ما كنحملش اندومي د الماء اللي فيها الماء. المهم دابا ملي ساليت غادي نقدر انني نضيف عليها هذيك اللي كنت خديت معاكم، راه كنت صورتها معاكم، هذاك القمرون، القشود القمرون اللي كنت يبست. ها هما دابا غادي ندي منها وغادي نزيد شوية على اندومي. كتجي واعرة هاد القشور هادو، يا سلام. راه كنت déjà بارطاجيتها معاكم في واحد الفيديو ديال القشور ديال القمرون. كندير القشور ديال القمرون وكنيبسوه في الفران وكنطحنوه، هما راه ما كيديوش ثانية في الطحين، كنعنوه في الفران، كنخشيوه في هاد القريعه هادي بلا ثلاجه بلا والو، في البلاكار. سمحوا لي البنات انا راه كنموت على النظام، ما كنبغيش هادي هنا وهادي هنا وهادي هنا، كنرجع الحاجة لبلاصتها عافية نكمل الهضرة. صافي هذا هو العشيوي ديالي انا، ها هو. ايوا هادشي اللي كاين، وهذا هو الفيديو اليوم، هذا هو الجديد ديالي اليوم. وكنتمنى تبقاو في احسن الاحوال ويكون البال ديالكم ديما هاني، ويبعد عليكم بنادم اللي قبيح واللي خبيث. هذا الشيء هذا اللي كاين البنات، وتهلاو في راسكم، وكنتمنى يعجبكم الفيديو وتنضموا للقناة ديالي. وهادشي اللي كاين.